أهلا وسهلا بيكم. في فيديو النهاردة هنتكلم عن ازاي نقدم على الزيارة العائلية للمقيمين في المملكة خطوة بخطوة من بداية تقديم الطلب حتى الحصول على التأشيرة والسفر للسعودية، وده طبعا بعد التحديثات الجديدة الأخيرة اللي تمت على مستند التأشيرة. بس في الأول أنا ليا عندكم طلب، محتاج نوصل الفيديو ده ل1000 لايك، لأن ده بيساعدنا إن احنا نكمل معاكم ونقدم لكم كل جديد. في البداية طبعا تأشيرة الزيارة العائلية بتمر بعدة مراحل، وهسيب لك في الوصف قائمة بكل الفيديوهات التي تخص الزيارة العائلية للمملكة العربية السعودية. أول مرحلة أو أول خطوة تقديم طلب الزيارة العائلية، والمرحلة الثانية وهي تصديق الطلب الزيارة العائلية من الغرفة التجارية، وده طبعا بيكون إلكترونيا. أما المرحلة الثالثة وهي عمل طلب إنجاز أو طلب تأشيرة الدخول، والمرحلة الرابعة وهي حجز موعد في تسهيل أو تأشير بعد التحديث الأخير لتقديم الأوراق المطلوبة، والمرحلة أو الخطوة الخامسة وهي استلام الجوازات بعد التأشير عليها، والمرحلة السادسة وهي حجز تذاكر الطيران والقدوم للمملكة العربية السعودية. عاوزك بقى تصحصح معايا وتركز في كل كلمة في الفيديو ده، علشان أي خطأ في تقديم طلب التأشيرة بيؤدي إلى رفض الطلب، والتعديل على الطلب بيكون صعب شوية وهيكلفك فلوس. تمام كده؟ يلا بينا. طبعا أول خطوة في تأشيرة الزيارة العائلية هي تقديم الطلب، وده بيكون من خلال منصة التأشيرات، وهسيب لك الرابط الخاص بالمنصة في الوصف أسفل الفيديو. تمام كده؟ بمجرد ما بتضغط على رابط منصة التأشيرات أو بتكتب في جوجل منصة التأشيرات، بتظهر معاك الصفحة اللي انت شايفها دلوقتي على الشاشة. بتلاقي ملحوظة ظهرت كده على الشاشة بتقولك انه تم اطلاق النسخة التجريبية لتأشيرة السعودية، جرب المنصة. طبعا انت بتقفل الملحوظة دي من علامة الاكس اللي على الشمال عندك فوق. تمام كده؟ طبعا من الشاشة اللي قدامك بنختار او نبدأ نختار خدمات المواطنين والمقيمين، ونبدأ في الضغط عليها. طبعا بيظهر لك بعد كده الفئات او الاشخاص اللي هي ممكن تقدم على التأشيرة، سواء كنت مواطن او من مواطني مجلس التعاون الخليجي او انت مقيم. طبعا احنا بنختار المقيم، او بتختار الفئة اللي بتمثلك. لو انت مواطن بتختار مواطن، او لو انت من مواطني مجلس التعاون الخليجي بتبدأ تختارها. طبعا احنا بنختار مقيم، ثم بنبدأ نختار طلب الزيارة العائلية. تمام كده؟ لحد الآن احنا ماشيين خطوة بخطوة، والخدمة دي بتساعد المقيم في طلب زيارة الأقارب للمملكة. طبعا بنبدأ نضغط على تقديم الطلب، ويبدأ يظهر لك صفحة تسجيل الدخول. طبعا بيتم دخول للمقيمين باستخدام رقم النفاذ الوطني الموحد اللي هو أبشر، وبنبدأ نسجل رقم الهوية الوطنية لو كان اللي بيقدم الطلب ده مواطن، أو بنسجل رقم هوية مقيم إذا كان اللي بيقدم الطلب ده مقيم. تمام كده؟ بعد كده بنبدأ نضغط على تسجيل الدخول، وبيتم توثيق الدخول من خلال تطبيق نفاذ. طبعا انت بتبدأ تدخل على تطبيق نفاذ من جوالك، وبتبدأ تختار الرقم الصحيح اللي موجود على المنصة من جوالك. وطبعا دي خطوة لتأمين الدخول على المنصة، ما فيهاش أي مشكلة يعني. وده معناه ان لازم يكون عندك تطبيق نفاذ على جوالك ومفعل. تمام كده؟ ومجرد ما تفتح التطبيق على جوالك بيظهر لك اشعار، تلاقي الاشعار ده بيقول لك ان لديك طلب تسجيل دخول من وزارة الخارجية. بعد كده بتفتح معاك الصفحة على منصة التأشيرات، وهتلاقي فيها اسمك موجود من فوق على الشمال. وبعد الخطوة دي انت كده سجلت دخول على منصة التأشيرات. تمام كده؟ نبدأ نقدم طلب الزيارة العائلية، وبنبدأ نضغط على تقديم. أنا ماشي معاك خطوة بخطوة اهي. طبعا ونبدأ نركز واحنا بنملأ البيانات دي كويس جدا، ولكن قبل ما نبدأ في ملء البيانات محتاجين نتأكد من حاجة مهمة جدا، وهي هل عنوانك المسجل على منصة التأشيرات مطابق لعنوان الغرفة التجارية اللي انت هتصدق منها طلب الزيارة
ولا لا؟ طبعا هنعرف ده ازاي؟ بص بقى، هتضغط على اسمك الموجود فوق على اليسار الشاشة. تمام كده؟ بمجرد ما بتضغط على اسمك بيبدأ يظهر عندك اختيارين. هنختار البيانات الشخصية. بمجرد ما بتضغط عليها بيفتح لك كل بياناتك. هتتأكد بقى من العنوان المسجل، هل العنوان ده مطابق لعنوان الغرفة التجارية اللي انت تابع ليها او المنشأة بتاعتك اللي انت شغال فيها تابع ليها ولا لا، لان انت هتصدق الطلب من الغرفة دي. وطبعا دي خطوة مهمة جدا جدا، وناخد بالنا من حاجة مهمة الكل بيتلخبط فيها، وهي ان الناس بتتلخبط بين عنوان الإقامة وعنوان الغرفة التجارية. طبعا عنوان الغرفة التجارية ده اللي هو تابع ليه المنشأة اللي انت شغال فيها، اما عنوان سكنك اللي انت قاعد فيه في المملكة ملوش علاقة بعنوان الغرفة التجارية. تمام كده؟ طبعا وبنبدأ نتأكد من باقي البيانات زي رقم الجوال والايميل والبريد الالكتروني بتاعك. بعد التأكيد من كل البيانات بنبدأ نضغط على حفظ، وبيتم حفظ البيانات بعد التعديل. خلاص كده؟ بمجرد ما انت عدلت وضغطت على حفظ البيانات نبدأ نضغط على ايه؟ على تقديم طلب الزيارة. وبنلاحظ حاجة هنا ايه؟ اتحذفت في النموذج القديم. هنلاحظ انه تم حذف خانة الغرض من الزيارة بعد التحديث الجديد او الاخير اللي تم على منصة التأشيرات. تمام كده؟ طبعا هنلاحظ ان في عندك خانة موجودة عبارة عن رقم تأشيرة الدخول. طبعا رقم تأشيرة الدخول دي بيقصد بيه رقم التأشيرة اللي انت دخلت بيها المملكة، وعلشان توصل للرقم ده افتح جواز سفرك على الصفحة الموجود فيها التأشيرة من فوق، هتلاقي موجود الرقم ده. تمام كده؟ وهو ده رقم تأشيرة الدخول. نيجي بعد كده بقى نضيف الأشخاص المطلوبين للزيارة، وبنبدأ نضغط على إضافة. طبعا بيبدأ في فتح نموذج، النموذج ده خاص بالبيانات المطلوبة. انت هنا بتبدأ في ملء البيانات الشخصية وبيانات جواز السفر وبيانات التأشيرة. أول حاجة بنبدأ نختار الجنسية من خانة الجنسية، وهي جنسية الزائر اللي جاي المملكة، سواء كان مصري كان اندونيسي كان هندي ايا ما يكون. تمام كده؟ ونبدأ بعد كده في كتابة اسم الزائر، سواء كان الاسم ده باللغة العربية او باللغة الانجليزية زي ما هو مكتوب في جواز السفر بالظبط. تمام كده؟ طيب الخطوة اللي بعد كده بقى هنلاحظ ان الاسم في النموذج هنا يكتب رباعي فقط. تمام؟ يعني نكتب 4 اسماء، وبنركز في الخطوة دي كويس. يعني لو اسمك مكتوب ثلاثي في جواز السفر، لما تيجي تملى النموذج ده احنا هنا بنسيب الخانة التالتة فاضية، ونكتب الاسم التالت اللي هو موجود في جواز السفر في خانة الاسم الرابع في النموذج بتاع طلب اللي هو تأشيرة الزيارة. تمام كده؟ طيب وإذا كان اسمك مثلا خماسي في جواز السفر، هنا بقى بتسيب انت الاسم الرابع اللي هو في جواز السفر بتاعك وما تكتبوش، وتكتب الاسم الخامس اللي هو في جواز السفر في خانة الاسم الرابع في النموذج ده. تمام كده؟ اظن المعلومة دي واضحة، ويا رب تكون وصلت للكل والكل ياخد باله منها. بعد كده بنبدأ في ادخال التواريخ زي تاريخ بقى الميلاد، وبنسجل طبعا مكان الميلاد، وناخد بالنا في الحاجات دي لازم ايه نسجلها بكل دقة. وبنبدأ نكتب اسم المحافظة زي ما هو مكتوب في جواز السفر بالظبط. بعد كده بنبدأ في ادخال خانة الحالة المهنية، ودي طبعا من الخانات الجديدة اللي تم اضافتها بعد التحديث الاخير. طبعا بيتم استيفاء هذه الخانة حسب جواز السفر او المهنة المسجلة في جواز السفر عندك. طبعا وبنبدأ نختار التصنيف المهني لهذه المهنة. واحنا هنا بنأكد على معلومة مهمة جدا، وهي في حالة عدم تطابق المهنة الموجودة في الجواز، يعني المهنة الموجودة عندك في جواز السفر بتاعك مش موجودة مع المهن الموجودة هنا على المنصة، هنعمل ايه؟ هنبدأ نختار لا يعمل، اللي هو اخر اختيار عندك في القائمة الموجودة قدامك. وبنأكد تاني ما ينفعش تختار اي مهنة قريبة من المهنة الموجودة في الجواز، ان كانت موجودة هنختارها، مش موجودة هنختار لا يعمل. تمام كده؟ بعد كده بقى بنبدأ نختار اللي هي خانة الديانة زي الإسلام للمسلمين أو غير مسلم للديانات
الأخرى، وبنبدأ نختار جنس الزائر سواء كان ذكر أو أنثى. بعد كده بنبدأ نختار صلة القرابة للذكور. يعني لو انت اخترت الجنس زائر بيبدأ يجيب لك صلة القرابة للذكور، سواء زوج ابن او ابن الزوجة وهكذا، حسب صلة القرابة بتبدأ انت تختارها. تمام كده؟ طيب لو انت صلة القرابة دي مش موجودة في الاختيارات اللي عندك، بنعمل ايه؟ بنبدأ نختار كلمة اخرى. تمام كده؟ طب لو كان الزائر نوعه انثى، بنبدأ نختار انثى، وهنلاقي صلة القرابة بدأت تتغير في الاختيارات اللي ظهرت قدامك. هنلاقي مثلا عندك ممكن تلاقي زوج بنت، او مثلا ام الزوج او ام الزوجة وهكذا. طبعا انت بتبدأ تختار الحالة اللي هي تنطبق عليك. تمام كده؟ بعد كده بقى بنبدأ نسجل او ندخل رقم الجوال، وطبعا ده بيكون رقم الجوال اللي هو قدم الطلب. وممكن لو كتبنا رقم الجوال الزائر مفيش مشكلة، ولكن الافضل اكتب رقم جوالك انت كمقدم الطلب وموجود في المملكة. بعد كده بنسجل البريد الالكتروني وبشكل صحيح. بعد كده بنكتب رقم جواز السفر للزائر، ونركز في المعلومة دي كويس جدا. اي خطأ هنا هيؤدي او هيسبب مشكلة للشخص اللي جاي المملكة. خلاص، لازم نكتبه بشكل صحيح، سواء كان ارقام بس او ارقام وحروف، ونتأكد من صلاحية جواز السفر. يجب على الاقل تكون الصلاحية سنة. اقل من سنة ممكن يسبب لك مشكلة. يعني ازاي هيسبب مشكلة؟ انت مثلا جواز السفر بتاعك مثلا فاضل فيه 8 شهور، وانت عملت تأشيرة الزيارة لمدة سنة مثلا، عدة سفرات، فانت جيت المملكة ورجعت وعايز ترجع مرة تانية، هتلاقي عندك الجواز هنا ايه؟ انتهى، فهتطلع جواز جديد. هتيجي في المطار يبص على جواز السفر الجديد وجواز السفر الموجود في التأشيرة هيلاقيهم مختلفين. عشان كده لو فرضا حصلت حالة زي كده، لازم يكون محتفظ بالجوازين معاك، توريه الجواز القديم والجواز الجديد. تمام كده؟ بعد كده بقى بتبدأ تختار نوع الجواز، وبعد كده بقى بنبدأ ندخل تاريخ الإصدار وتاريخ الانتهاء للجواز ومكان إصدار الجواز، وبنكتب جهة الإصدار زي ما هو مسجل بالظبط في جواز السفر عندك، سواء بقى كان بالأرقام أو باسم المدينة أو باسم المحافظة أو الدولة. تمام كده؟ طيب نيجي بعد كده لبيانات التأشيرة، وهنا بقى هنوضح كم نقطة بالنسبة لجهة القدوم. خلاص، طبعا جهة القدوم المقصود بيها الملحقية الثقافية، خلاص، اللي انت هتراجعها عشان تاخد التأشيرة منها. خلاص، لان في بعض الناس بتخلط، بتقول لك جهة القدوم هو المطار اللي احنا بنسافر منه. لا، يعني لو انت مثلا الزائر ده جاي من القاهرة، بنبدأ نختار الملحقية اللي هي الثقافية الموجودة في القاهرة. طب لو انا جاي من الاسكندرية او من مكان قريب من الاسكندرية، بنختار الاسكندرية. طب لو انت جاي من السويس، بنبدأ نختار السويس. طبعا انت بتختار المكان الاقرب ليك للملحقية. خلاص كده، ونبدأ نختار المكان القريب، وناخد بالنا زي ما احنا قلنا انك انت جهة القدوم اخترتها القاهرة، مش شرط انك انت تسافر من القاهرة، هتسافر من اي مطار. قلنا جهة القدوم هي معناها المكان او الملحقية او عنوان الملحقية الثقافية اللي انت هتاخد منها التأشيرة. تمام كده؟ طيب نيجي بعد كده في حاجة برضو مهمة لازم ناخد بالنا منها. طبعا جهة القدوم على حسب مستند التأشيرة، فانت زي ما انت قلت لو انت مختار القاهرة بنختار القاهرة، لو انت مختارها السويس بنختارها السويس. خلاص، نيجي بعد كده بالنسبة بقى لنوع تأشيرة الزيارة. هل عند اختيار نوع التأشيرة حسب التحديثات الجديدة، طبعا بيتم تحديدها حاليا من السفارة، وبيتم تحديد إذا كانت التأشيرة هتكون مفردة ولا متعددة، وصلاحية التأشيرة هتكون قد إيه، وكمان مدة الإقامة داخل المملكة. فهتلاقي عند الخيار ده غير مسموح لك إنك أنت تختار، وبتظهر لك كده جملة باللون الأحمر إنه سيتم تحديد نوع التأشيرة وصلاحيتها ومدة الإقامة من السفارة المملكة العربية السعودية بالخارج. انت بتختار الانسب ليك وبتبدأ تضغط على اضافة. تمام كده، يبقى انت كده انتهيت من اضافة بيانات اول زائر. طب لو انت محتاج بقى تضيف زائرين اخرين، مفيش مشكلة، تبدأ تضغط على اضافة، وبنفس الطريقة اللي احنا لسه شارحينها بتبدأ تضيف بيانات الزائر الثاني والثالث والرابع وهكذا لحد ما تنتهي من اضافة جميع بيانات الزائرين.
وقبل ما بتضغط على حفظ بتراجع البيانات تاني وبتتأكد منها، بحيث لو عندك أي خطأ بتقدر تعدله وتضغط على أيقونة التعديل وبيتم تعديل الخطأ وتبدأ تحفظ التعديلات. طبعا بيطلب منك انك انت تدخل رمز الصورة اللي هي موجودة قدامك، بتبدأ تضغط على موافق، بعد الموافقة على التعهد ثم الضغط على حفظ. كده انت قدمت طلب الزيارة العائلية بنجاح. وطبعا بتحفظ الطلب بسرعة، لانه لو تم فقد هذا الرقم اللي هو رقم الطلب انت نسيته مش هتقدر تحصل عليه بسهولة. بتحفظ الرقم ده كويس جدا، وبعد ما تقدم الطلب تيجي بقى الخطوة التانية اللي هي تصديق الطلب من الغرفة التجارية اللي تابعة ليه المنشأة اللي انت شغال فيها. ده بالنسبة للمؤسسات. طب لو انت عمالة منزلية، طبعا بيتم تصديق الطلب من خلال تصديق طلبات الافراد بالنفاذ الوطني الموحد لصاحب العمل. ولتصديق طلب الزيارة بيتم بالطريقة التالية. طبعا احنا بنصدق طلب الزيارة العائلية من بوابة اعمالي لغرفة الرياض مثلا. فبعد ما بنقدم طلب الزيارة العائلية من خلال منصة التأشيرات بنبدأ نسجل او نصدق الطلب الكترونيا. خلاص كده اللي تمت الموافقة عليه من فين؟ من وزارة الخارجية، عشان يبدأ يتحول الى مستند التأشيرة، ونبدأ نكمل باقي الخطوات اللي بعد كده. تمام؟ طيب ازاي بقى بنصدق طلب الزيارة العائلية الكترونيا من بوابة اعمال اللي هي غرفة الرياض على سبيل المثال؟ طبعا بيتم ذلك بالطريقة التالية. اول حاجة بنعمل تسجيل دخول على الخدمات الإلكترونية، ونبدأ نسجل اللي هو اسم المستخدم وكلمة المرور، ونبدأ نسجل دخول. طبعا بيطلب منك رمز التأكيد والضغط على دخول. بعد ما خلاص سجلت دخول بيبدأ ننتقل للخدمات الإلكترونية، ومن الخدمات الإلكترونية بنختار تصديق الوثائق، ومن تصديق الوثائق بنبدأ نختار طلبات وزارة الخارجية. بيفتح لك شاشة فيها طلبات وزارة الخارجية، بتبدأ بتروح لبيانات الطلب وبتختار نوع التأشيرة من القائمة الموجودة عندك، وبتحدد أنواع التأشيرات، ومن القائمة بنبدأ نختار زيارة عائلية ونكتب رقم التفويض. طبعا رقم التفويض المقصود به اللي هو رقم الطلب اللي انت خدته من منصة التأشيرات. تمام كده؟ بنبدأ نسجله هنا في رقم التفويض وبنضغط على حفظ. طبعا هنا بيطلب منك مبلغ للتصديق وهو تقريبا 35 ريال، وبنضغط على اوافق على رفع الطلب التوثيق الالكتروني، ثم بتبدأ تضغط على طلب تصديق. بعد كده تظهر لك رسالة بتقول لك ان الطلب ده تحت التنفيذ. بمجرد ما بيتم تصديقه بتجيلك رسالة على جوالك بتقول لك تم اللي هو التصديق على الطلب على الطلب بتاعك. تمام كده؟ لو انت بعد كده رحت بقى عشان تستعلم عن الطلب ده في التصاديق الإلكترونية هتجد ان حالة النموذج اصبحت مصدق. ولو انت رحت استعلمت على طلب التأشيرة العائلية من منصة التأشيرات وهتبدأ تدخل رقم الطلب ورقم السجل ورمز الصورة وهتبدأ تستعلم، هتلاقي ان طلب الزيارة العائلية بيقول لك تم تصديقه. تمام كده؟ كما هو واضح من غرفة الرياض، وبيجيب لك كمان تاريخ التصديق. وبكده يبقى انت كده خلصت اول مرحلة اللي هي قدمت على طلب اللي هو تأشيرة الزيارة العائلية، وكمان صدقت الطلب من الغرفة التجارية. بعد كده بقى بنبدأ نتابع الطلب ونستعلم عنه لحد ما بيتحول الى مستند التأشيرة، وهنبدأ بقى نكمل باقي الخطوات. هنبدأ نكمل مع بعض خطوات عمل أو التقديم على الزيارة العائلية للمقيمين في المملكة. وهيظهر في علامة الآي اللي فوق رابط الفيديو الأول، وهسيب لك رابط الفيديو كمان في الوصف أسفل الفيديو. وده طبعا بعد التحديثات الجديدة الأخيرة اللي تمت على مستند التأشيرة في الفيديو اللي فات، وعرفنا طريقة التقديم على طلب التأشيرة، وعرفنا كمان ازاي نصدق الطلب من الغرفة التجارية، وازاي نتابع الطلب لحد ما يتحول الى مستند التأشيرة. والخطوة الثالثة هي عمل طلب انجاز او طلب تأشيرة الدخول. وطبعا المرحلة دي
بتتم بعد ما طلب التأشيرة بيتحول إلى مستند التأشيرة الأول، وبعد كده نبدأ في عمل الطلب. طبعا عايزك تركز معايا في كل خطوة لآخر الفيديو عشان تتمكن من عمل الطلب الخاص بتأشيرة الدخول والمعروف بطلب إنجاز بشكل صحيح وسهل. وفي البداية قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك الجميل بتاعك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. طبعا بنبدأ ندخل على منصة التأشيرات، وهسيب لك الرابط في الوصف أسفل الفيديو. هيظهر أمامك الصفحة اللي انت شايفها قدامك على الشاشة، وبعدها بنختار خدمات الزوار ونضغط عليها فهينقلك للصفحة اللي بعدها، وبنختار من الصفحة دي طلب الحصول على تأشيرة من الممثليات السعودية بالخارج، وبنضغط على تقديم. بعد كده بنختار دخول الأفراد من الزائرين للسعودية، وهنا بيشترط للدخول ان يكون معاك حساب على المنصة تم انشاؤه من قبل علشان تتمكن من عمل طلب تأشيرة الدخول. طب لو ما عندكش حساب هنعمل ايه؟ عادي هتنشئ حساب وهتبدأ في الضغط على تسجيل، وهتبدأ في ادخال البيانات المطلوبة والايميل المطلوب علشان هيجيلك عليه رمز تحقق وهتنشط من خلاله الحساب بتاعك. تمام كده؟ بعد ما بتعمل الحساب هنبدأ نضغط على دخول الأفراد، هنرجع للصفحة تانية وهنضغط على دخول الأفراد من الزائرين للسعودية، وهتبدأ في تسجيل الإيميل بتاعك وكلمة المرور اللي انت لسه عاملهم حالا بعد التنشيط في الخطوة اللي فاتت، وهتبدأ تدخل رمز الصورة ثم تضغط على تسجيل الدخول. بعد كده هيتم إرسال رسالة إلى الإيميل بتاعك كنوع من تأمين الحساب. هتدخل على إيميلك وهتجيب الرمز اللي اتبعت لك في رسالة وتكتبه وتضغط على التالي. هتفتح معاك صفحة فيها قائمة بالطلبات التأشيرات اللي انت عملتها قبل كده، وهتضغط على أيقونة إضافة طلب جديد. بعد كده هتفتح معاك الصفحة دي عبارة عن اتفاقية خدمات الدفع الإلكتروني، هتقراها وبعدين هتعلم على موافق اللي موجودة في نهاية الصفحة، وده عبارة عن تعهد بتوافق عليه، وبتكون رسوم الخدمة ديت حوالي $10 بالإضافة إلى $0.5 آخر. بعد كده هينقلك لصفحة تانية برضو هتوافق فيها على تعهد برضو، ولكن المرة دي التعهد ده خاص بأخذ بصمة الأصابع وبصمة العين، برضو بنوافق عليه في نهاية الصفحة. وبعد كده هنضغط على التالي وهينقلك إلى صفحة فيها بيانات طلب التأشيرة الخاصة بدخول السعودية من الممثليات السعودية بالخارج. وهنا ناخد بالنا من حاجة مهمة، وهي إنك ما تفكرش تعمل طلب إنجاز إلا لما يكون معاك مستند التأشيرة، لسبب بسيط، إن في معلومات بناخدها من مستند التأشيرة، ولو انت كتبت في طلب انجاز بيانات والبيانات دي اختلفت عن البيانات الموجودة في مستند التأشيرة، طلبك هيترفض وهيسبب لك مشاكل بعد كده بعد ما تكون دفعت فلوس. والحاجة التانية كمان وهي ان احيانا طلب انجاز بيكون غير مطلوب في بعض الدول، فتأكد الاول. تمام كده؟ طب نتأكد ازاي؟ وانت بتملى بيانات طلب انجاز لو لقيت الدولة بتاعتك مش موجودة، يبقى معنى الكلام ده ان الطلب ده مش مطلوب منك. وطبعا اذا كانت الدولة بتاعتك موجودة يبقى انت لازما تستكمل الطلب ده. تمام كده؟ هنبدأ بعد كده في استيفاء البيانات زي ما هو ظاهر امامك على الشاشة، وهنبدأ نختار نوع التأشيرة وزي ما اتفقنا عليها اللي هي زيارة عائلية. بعد كده هنبدأ في اختيار جنسية الزائر، والحقل ده مهم وإجباري. وبعدين بنختار الدولة اللي بيقيم فيها الزائر، وناخد بالنا من حاجة، ممكن تكون جنسية الزائر مصري ولكن هو حاليا مقيم مثلا في دولة الإمارات، فأنت هنا بتختار بلد الإقامة الموجود فيها الزائر. وبعدين بنبدأ في اختيار أقرب ممثلية للزائر. هنا ممكن نختار بقى الإسكندرية أو السويس أو القاهرة، أنت بتختار الممثلية الأقرب للزائر. طيب لو ما لقيتهاش موجودة، معنى كده انك انت في الحالة دي هتقدم ورقك في القنصلية او الملحقية الثقافية
الموجودة في بلدك أو الموجودة في بلد الزائر. هنا بمجرد ما أنت تختار الجنسية بتاعتك بيظهر معاك إنه هيتم تحديد نوع التأشيرة إذا كانت مفردة ولا متعددة، وصلاحية التأشيرة ومدة الإقامة في المملكة من السفارة. ده إذا كنت حضرتك من الجنسيات اللي هم ال 14 دولة اللي منهم مصر، اللي أصبح تحديد نوع التأشيرة بيتم من خلال السفارة. أما إذا كنت من الجنسيات اللي هي غير ال 14 جنسية، فبالتالي هنا بيسمح لك النظام إنك أنت تختار نوع التأشيرة إذا كانت مفردة ولا متعددة، وصلاحيتها ومدة الإقامة في المملكة وعدد السفرات والحاجات دي كلها. يبقى أنت هنا بمجرد ما بتختار الجنسية بتاعتك، إما بيظهر لك جملة باللون الأحمر إنه سيتم تحديد نوع التأشيرة والصلاحية ومدة الإقامة من السفارة، أو يسمح لك إنك أنت تتيحها حسب إذا كنت أنت تبع أنهي جنسية. بعد كده بنكتب رقم مستند التأشيرة، والرقم ده طبعا بيكون موجود في مستند التأشيرة اللي احنا عملناه في الخطوة السابقة أو في الفيديو اللي فات. وبكده نبقى انتهينا من بيانات التأشيرة. نبدأ بعد كده في كتابة البيانات الشخصية للزائر. أول حاجة طبعا بنكتب الاسم باللغة العربية واللغة الإنجليزية زي ما هو مكتوب في مستند التأشيرة، واللغة الإنجليزية بنكتب الاسم وتكون الحروف كابيتال. بعد كده نكون مجهزين صورة بخلفية بيضاء وبالملابس الرسمية، وبيتم إرفاقها في مكانها زي ما هو ظاهر أمامك على الشاشة. بعد كده هو بيسألك هنا هل لديك جنسية أخرى؟ طبعا هنختار لا. بعد كده بنستكمل البيانات من رقم الجواز، سواء كان الرقم ده عبارة عن أرقام أو أرقام وحروف زي ما هو مكتوب بالظبط في جواز السفر ومستند التأشيرة. بعدين بنختار نوع الجواز اللي هو طبعا عادي، وبنختار دولة الإصدار وبنختارها من القائمة الموجودة. بعدين نبدأ في إدخال تاريخ إصدار جواز السفر، ونركز دايما واحنا بنكتب التواريخ كويس، ونكتب تاريخ انتهاء جواز السفر زي ما هو موجود بالظبط في جواز سفر الزائر. وبعدين بنكتب مكان الميلاد اللي هي المحافظة، وبعدين بنكتب تاريخ الميلاد للزائر، وبعد كده بنبدأ نكتب رقم الهوية. والمقصود هنا برقم الهوية هو الرقم القومي لو الزائر مصري. بعد كده بنبدأ نختار الديانة والحالة الاجتماعية سواء متزوج أو أعزب على حسب الحالة بتاعة الزائر، وبنحدد الجنس سواء ذكر أو أنثى. بعد كده بنختار الحالة المهنية للزائر، ونركز هنا إذا كانت الحالة المهنية للزائر اللي هي الوظيفة يعني غير موجودة في القائمة اللي قدامك بنبدأ نختار أخرى. بعد كده نبدأ نسجل عنوان السكن داخل السعودية، وده بيكون للمضيف اللي هو قدم طلب الزيارة العائلية. وبعد كده بنكتب صلة القرابة بين اللي قدم الطلب وبين الشخص اللي هو جاي المملكة، وطبعا بنختارها من القائمة الموجودة. تمام كده. وبعد كده بنختار الناقل سواء كان جوا أو برا أو بحرا. طبعا احنا هنا بنختار جوا. أما بالنسبة لجهة الوصول هنبدأ نختار المطار اللي هو هيوصل عليه الزائر داخل المملكة. وعلى فكرة مش شرط يوصل الزائر لنفس المطار اللي احنا اخترناه، ممكن نختار مطار ويحجز الزائر على مطار تاني عادي مفيش مشكلة، باستثناء طبعا فترة الحج بيكون هناك مطارات معينة لدخول الزيارة العائلية. بعد كده بنكتب التاريخ المتوقع لدخول المملكة، وبنختار أي تاريخ. ممكن تختار تاريخ مثلا بعد 15 يوم من التاريخ اللي انت بتملى فيه الطلب إنجاز مثلا، أو أكتر من 15 يوم عادي مفيش مشكلة مش هتفرق. وبالنسبة لرقم الرحلة بنحط 0 فيه. ونيجي بعد كده لخانة الغرض، والخانة دي خانة مهمة جدا، ونبدأ نكتب فيها اللي هي الغرض اللي هي زيارة عائلية، وناخد بالنا لأن احنا مش هنقدر نعدل في الخانة دي بعد كده. وبعدين بنختار نعم أرغب في أداء مناسك العمرة، وده بالنسبة للشخص الزائر اللي هو جاي المملكة. بعد كده بالنسبة بقى لسؤال هل سبق لك السفر بنعلم على لا، وبعد كده بنعلم على الإقرار بأن جميع البيانات صحيحة.
ثم بندخل رمز الصورة الموجودة أمامك على الشاشة وبنضغط على حفظ. بعد كده بينقلك لصفحة التأمين الطبي لتأشيرة الزيارة والمرور، وبنلاقي فيها بيانات طلبك موجودة، سواء رقم الطلب ورقم الجواز للزائر ومدة التأمين 90 يوم. وهنبدأ في استكمال باقي البيانات المطلوبة، زي التاريخ المتوقع للدخول زي ما قلنا عليه قبل كده، أي تاريخ، ويفضل نفس التاريخ اللي انت كتبته قبل كده في الصفحة اللي فاتت. بعد كده بنبدأ ندخل رقم صندوق البريد والمدينة ورقم الجواز للشخص المستضيف في السعودية، وبعدين بنجاوب على كل الأسئلة الموجودة قدامك على الشاشة بلا، ونضغط على حفظ. بعد كده بينقلك على صفحة شركات التأمين الطبي المتاحة في السعودية، وهتبدأ في اختيار أي شركة منهم اللي انت عايزها. ممكن نختار شركة الدرع العربي للتأمين لأن أسعارها بتكون مناسبة وبتسمع في مجلس ضمان الطبي مباشرة، وبنختارها وبنضغط على حفظ. بعد كده النظام هينقلك على صفحة الدفع، وهتلاقي المبلغ المطلوب منك 109.5 دولار، وده عبارة عن رسوم الطلب اللي هي 10 دولار ونصف، ورسوم التأشيرة اللي هي 81 دولار، ورسوم خدمة التأمين الصحي حوالي 10.5 دولار، وتكاليف التأمين الصحي حوالي 7.5 دولار. الإجمالي كله بيكون 109.5 دولار. بعد كده بنضغط على دفع ثم إرسال طلبك للبنك. بعد كده هنبدأ في استيفاء البيانات الخاصة برقم البطاقة البنكية اللي انت هتسدد بيها، وهنكتب طبعا تاريخ صلاحية البطاقة واسم حامل البطاقة، وهنبدأ نوافق على الشروط والأحكام، وهنبدأ نضغط على دفع. هيجيلك طبعا رمز تحقق، هنبدأ نكتب رمز التحقق اللي تم إرساله ليك من البنك على رقم الجوال بتاعك. بعد كده هتظهر صفحة يقول لك عملية دفع ناجحة. بعد كده بنطبع وثيقة التأمين، بنضغط على كلمة اضغط هنا. بعد كده بنضغط على عودة ونطبع طلب إنجاز بالشكل النهائي. وبكده نبقى خلصنا الخطوة الثالثة من خطوات الزيارة العائلية، اللي هي عبارة عن عمل طلب إنجاز، لأن ده طبعا بيكون من ضمن الأوراق المطلوبة لحجز موعد تسهيل. وبإذن الله في الفيديو القادم هنكمل مع بعض باقي خطوات الزيارة العائلية. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك الجميل بتاعك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.